اللواقة زايدة. Happy birthday to you، Happy birthday، Happy birthday to عبودي، Happy birthday to you. دخلنا 1000 مشترك. طبعا قبل كل شيء لازم تقدرون تعبي، لان صار لي شقد اتوسل بابوي حتى يعطينا 1000 دينار حتى اجيب واحد قطعه مال كيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. رجعنا لكم مقطع جديد، يا الله والعيال نارت مقطع اليوم. 1000 مشترك الحلم، يعني 1000 واحد يتابعك، 1000 واحد مشترك بقناتك، 1000 واحد شايفه جاي. والله اتذكر بداية قناتي كنت اتمنى اوصل 30 مشترك، 30 مشترك اتمنى اوصل. عموما شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. طبعا الكل غصبا ما عليكم هسه تنزلون تباركوا لي بالتعليقات، ها، وتضغطون زر ال like والاشتراك، غصبا ما عليكم. نشكركم على التفاعل القوي، وأتمنى وأنا أشرفكم، وأتمنى أن أزوركم واحدا واحدا في بيوتكم وأحتفل معكم وأبوسكم وأقبلكم وأنتم في بطني، العفو، في قلبي. شكرا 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 على الدعم القوي والتفاعل، وإن شاء الله سوف نستمر في نشر الفيديوهات الجميلة ومن هذا القبيل. ويلا bye bye، خل أروح أكمل أكل، ما أبي أحرق ولا أحكي. الحمد لله على ان طبعا مفكرين انه نبدي شغلات جديدة بالقناة، يعني مثل غير محتواي لمير بروز، او مفكر اسوي لي set up، يعني مو صنعي، سوي لي set up خبر 24 ساعة بهاي الغرفة مال نوم وحائط ابيض ومن هناك ملابس وشغلات. مو صحيح شباب؟ انا صرت مشهور، يعني 1000 مشترك مو قليلة. المهم يا شباب، ان شاء الله المقطع القادم حيكون set up، و set up من هذا المعدل.